عمرك حسيت إنك عايز تبدأ أي حاجة بس جسمك تقيل ودماغك واقفة وكأن في حاجة ماسكاك؟ اسمعني كويس، أنت ولا كسول ولا ضعيف. أنت ما عندكش مشكلة اسمها تسويف، الحكاية أعمق من كده. الحقيقة إن مفيش حاجة اسمها مشكلة تسويف أو اللي بيسموها بروكراستينيشن. في حاجة اسمها ربط غلط بين التعب والراحة. العقل بيقول لك التنفيذ بيساوي وجع والتأجيل بيساوي أمان. عشان كده أول ما تيجي تبدأ أي حاجة بتحس بمقاومة، مش لأنك مش قدها، لكن لأن دماغك لسه فاكرة إن الفعل ده خطر وإن التأجيل هو الحماية. العقل بيهرب من أي حاجة شايفها توتر وبيجري ناحية أي حاجة شايفها راحة، حتى لو الراحة دي مؤقتة. عشان كده بنخطط ونتخيل، لكن لما نيجي ننفذ بنقف. ده مش ضعف، ده برنامج قديم محتاج لتحديث. جوه كل واحد فينا صوتين، صوت عايز يكبر وصوت خايف يتوجع. الصوت اللي خايف هو اللي بيشدك للتأجيل، مش بيؤذيك، ده فاكر إنه بيحميك. أنت مش بتسوف، أنت بتحمي نفسك من مشاعر قديمة، ودي ساعات بتخلي العقل يدخلنا في منطقة الراحة. منطقة الراحة مش دايما راحة، ده سجن ناعم، أرض ثابتة بس مفيش أي تقدم. أحلى إحساس في الدنيا مش الراحة، لكن إنك تبقى فخور بنفسك. طيب وهبدأ إزاي؟ هنبدأ دايما بالعادات. مفيش عادة اتبنت بالعافية، ولما تقاوم الإحساس أو المشاعر الشعور ده بيكبر، لكن لما تقبله بيهدى. زي مثلا بدل ما تقول لازم أبدأ، قول أنا مستعد أحس وهكمل. كل فكرة بتصدقها بتسوق حياتك. لو صدقت إنك مش جاهز عمرك ما هتبدأ. اسأل نفسك، هو ده أكيد؟ هل أنا متأكد 100%؟ ولو الفكرة دي اختفت هبقى مين؟ النظام أهم من الدوافع. الناس اللي بتنجح مش أكتر ناس متحمسة، لكن أكتر ناس عندها نظام بسيط. يعني ممكن تعمل 3 حاجات بس كل يوم، خطوة صغيرة، خطوة بعدها واضحة، وتشيل المشاعر من القرارات. لو انت سيدة اسمعيني شوية، الستات اتربت إنها تأجل نفسها، ترضي الآخرين وتنسى نفسها. بس كل خطوة بتاخديها حتى لو صغيرة هي إثبات إن وقتك ليكي وحلمك ليكي. القوة مش في الصوت العالي، القوة في الاستمرارية. عايزك تبدأي بطريقة بسيطة جدا، خدي خطوة واحدة، حتى إن شاء الله يا رب يكون ناخد نفس أو نرجع للحظة معينة ونلاحظ إحساسنا. اسمح بالشعور أو الإحساس إن هو يبقى موجود، واشتغل دقيقتين بس، دقيقتين وهتلاقي نفسك كملت. طيب هتسألوني نعمل إيه؟ الكلام دلوقتي لكل الناس. عايزك تبدأ بطريقة بسيطة جدا، هنسميها الخطوة الواحدة. ممكن تقوم تقف أو تاخد نفس أو رجع نفسك للحظة ولاحظ إحساسك. اسمح له يبقى موجود واشتغل دقيقتين بس، دقيقتين وهتلاقي نفسك كملت. في النهاية اسأل نفسك، أنا عايز أبقى مين؟ حد بيدور على أعذار ولا حد بياخد خطوة؟ ابدأ بحاجة صغيرة بس ابدأ النهاردة. أول خطوة بتفتح كل الأبواب.